سلام كبرات خططتي غميصني حم الله من حزينا بخوم زحرنا معبالتات قدمنا لنا إرترا وزباقرنا أفريقيا قيح بحر زلو استراتيجيكاوي ترى أقداسنتي عب مهلاو زقل زلو حبريتام بزعبا إثيوبيان قيح بحر زلو معبالتات زملكات إثيوبيان ببحر نمبصح زلو أدليتن تقلص إرترا دما تحتو نلعلاو نزقهز مخانو زهابتو متنقطان دب سودانن بزعبا زبصحو سمعنا زملكت حبريتا ون حيدنا لنا اب منغو سعود عربن جبصن ون حدش وطرات تلعيلو بتماسالي ايران وتادراو عمان معباي تسرح مهلاون اسرائيل دما كاب غازا سراويتان موصا زقربتو قدم خونات زملكت حبريتا حيزنا لنا إيرترا أبز أوانا بزوبا قرن أفريقيا بزر أزولو جوبوليتيكاوي قمررا قداسي تواصايت خوينا تقرب مهلاو تقليسوم دوتشبلي استوهاله معقل زينا جرمن أبزوصو حبريتا إيرترا بقرن أفريقيا نعبي زخير زلو وطرن صدتاو حادقاتاتن أب قيح بحري بسراتيكاوي أقداسنتا خمود ماغم بحرن جيجن زيبلا بمخانا تتكاس إيرترا أبتي زوبا أقداسي تواصايت خوينا تتقلل كمزلا تقليسوم እቲ ማእኸል ዜና ወሲኹ ኣብ ብዙሕ ሰፊሕ ጸብጻብ ኣብ መላ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ከም ኣካል ጂኦፖለቲካዊ ረብሓታት ዝተፈላለዩ ሃገራት ኣብ ልዕሊ እቲ ዞባ ዘርአ ዘሎ ዓብዪ ውድድር ምፍጣርን ፖለቲካዊ ጽልዋ ውጥርን ግጭትን ይቕጽል ምህላው ክግለጽ እንከለው እታ ናጽነታ ካብ እትጎናጽፍ ብሓደ ውልቀ ሰብ እትመርሐት ኣገዳሲ ነጥብታት ገማግም ቀይሕ ባሕሪ ዝኾኑ ወደባት ዓሰብን ባጽዕን ዘለዋ ንእሽቶ ሃገር ኤርትራ ኣብ ውሽጢ ኩነታት ኣገዳስነታ እናዛየደ ይመጽእ ከም ዘሎ እዩ ዝተገለጸ ኣብ ወርሒ ሓምለ ኣብ ካይሮ ኣብ ዝተኻየደ ተኸታታሊ ዲፕሎማስያዊ ዝርርባት ግብፂ ሶማልያ ኤርትራ ከምኡ ድማ ላዕለዋይ ልኡኽ ኣሜሪካ ዝሳተፈ ምንባሩ ዝከር ኮይኑ ኤርትራ ብቀርኒ ኣፍሪካ ቀይሕ ባሕርን ከቢድ ፀጥታዊ ብድውታት ምፍታሕ ዝሕግዙ ኣገባባት ንምውሃድ ከምኡ ድማ ንግዳዊ መስመራት ንምውሓስን ኣድላይነታ ንዓበየ ዝኸይድ ዘሎ ተርኣ ጎሊሁ ከም ዘሎ ድማ ተገሊጹ እዩ بفلاي دما أبزيناي بحر مسمر فوليا قامتا إيرترا بنصور أهجراوي نجدي جيتشتن استراتيجيكاوي ناخونا يمس كم زلون أبتقى باب إلمن بزركب وجماجم بحري إتانش تهجر نلعلي شح كيلومتر زرقح بمخانو بسميرا ومعراب من السودان بدو مبرق دما مسجوتي تداو استراتيجيكاوي تا قامتا زلوا هاجر مخانا دما طايسام بتوسخي أبي من زلو زيرقات ناي منع طوات ناي سعود عرب مرخب علامة يجبروا أبزل لو جزء خمودما أب السودان زولا جيتي غسل أبزل الأوان إرترا أبتكابي أقدس نتان نوسخي مز كم زلون بزيد ما كان بعد سعود عرب جبسن خالوس زبا حالتات مستعجر زلوهم دبلوماسيا وركبات كعبيو يفتونو كم زلونيو تقليسو ظلم بانصار دما إثيوبيا بزعبا وانت قيح بحرية أقدس سينة بتاتيات العلزلام إثيوبيا نتي مس إرترا أب دبلوماسيا وطري يأتوا زلون خلتين هاجرات دما نبجيت كيم رحاز سقالون بترجعامي بوجر إرترا تنقاطات العلاو الناس تحسيو تباهلو زقلاس قداي وانت قيح بحري حزد ما بمنجد ديفانا برودكاستين كوربوريس تباهل منكساي مع خل زينات صعب تزرقحو زلام إثيوبيا قيح بحري مونا زي طرف مخانون قيح بحري اتون نلق زيد ما أخيليو أب زبلتو صبصاب نا إثيوبيا قيح بحري دما حزي كاب كارت أرحو كم زي خونات كل زلام اتي صبصاب غصيلو إثيوبيا ديموغرافياوي قطباوي جيوبوليتيكاوي خبرة زلو هاجر مخانا كتقسن كلو اتي حتو بزعبا ودب طرح زي خونس بزعبا متنسار قطباوي عدلات هاجراوي لمعات كم زي خونانيو زقل زلام قدما منسر أبي حمد خمود مال علوس بسلانة تتهاجر مس أفرق بحري أب قيح بحري بستحزر بحاجة تتهاجر مسوقام زلوم قرنات النت بتدقاقامي أرقا جسميم يكون برزي بوغن إثيوبيان أفرق بحري زملك زبطابات بوغن إيرتران ألاونات هاجر أو حد نزل تحسن أهجر حوجة هزرق جسن نخلتين هاجرات نبجيت كم رح زخل قداي تباهلو جبر منسيكو هابل يوزانيهم ناب غربيت هاجر سودان انتن سجر سراو سودان اب تحت حالتات قلطف دغف صنح سفح كاوتات كوردفان كوقاصر خيلو كمزلو يجلص علوم بوغن دو سودان دما حالتات قلطف دغف كياتون خمود ما كاب دو سودان زمصو بغنزب تخفيلهم اب غوني حالتات قلطف دغف زواغو دو سوداناوያን زلو بمخانم مس منغسي دو سودان نزين مكلخال سمعنات غيرو كم زلو تغليصون منغسي سودان مس دو سودان بزعبا زي غداي نو يحوان كزرارب كم صنعن ابز اوان دما بزعبا اتوم تخفيلهم مس حالتات قلطف دغف اريسف زواغو دو سوداناوያን خمو دما بوغن مريت دو سودان حالتات قلطف دغف اتيوم ناب سودان بمئتاو ابلعل سراو سودان زغبرو متقعتين مكلخال سمعنات غيرهم كم زلو تغليصون بعبد الفتاح البرهان زمرح منغس سودان ناب دو سودان زلاخو نزرب تمديبو زنبرا غجله بسلطانات دو السودان سلسة معالتا زغطسل زرب كم زكايدة تقليصهم بزيكازي ون بزعباتا دو سودانن ذكر اخر اللان بنلادي هابتم زخونت عبيه تبال كوابي خلتين هاجرات ግጭት ዘወግድ ግዚያዊ መርዳእ በጽሕን ከም ዘለዎ አዩ ተገሊጹ ዘሎም
ኢራን ምስ ኣሜሪካ ዝነበራ ጸገም ትራምፕ ካብ ስልጣን ክሳብ ዝለቅቕ ዝርብ ከም ዘይትገብርን ውግእ ከም ዘይቐጽልን ገሊጻ ናይ ኢራን እስላማዊ ሰውራዊ ዘብዒ ላዕለዋይ ኣዛዚ መሐመድ ራዛ ናቅዲ ጸላኢ ንዕና ንምጥቃዕ ከይደፍር ሓያል ናይ ምክልኻል ዓቕሚ ክህልወና ኣለዎ ኢሉ ኢራን ክሳብ 2025 ኣብ ትሕቲ ቁፅራ ዘሎ ናይ ሚሳይል ዓቕሚ ከም እትዕቢ ድማ ተገሊጹ እዩ ቀድመ ሚኒስትር እስራኤል ቤንያሚን ኔታንያሁ ነቲ ትራምፕ ዘቕረቦ ናይ ሰላም ውጥን ከም ዘይቐበሎ እውን ኣፍሊጡ ኣሎ እስራኤል ካብ ጋዛ ሓማስ ዕጥቁ ከይውረደ ሰራዊታ ከም ዘይትውፅእ ብዕሊ ገሊጻ እያ ግብፂ ኣብ ስምዕነት መካ ከይትሕቆፍ ስዑድ ዓረብ ተቃውሞ ከም ዘቕረበት ተገሊጹ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ስዑድ ዓረብ ቱርክን ፓኪስታንን ስምዕነት መካ ዝተሰመየ ወታደራዊ ስምዕነት ከም ዝፈርማ ዝከር እዩ ኣብ ስምዕነት እዚ ግብፂ ከይትሕቆፍ ስዑድ ዓረብ ተቃውሞ ከም ዘስምዐት ድማ ሚድል ኢስት ኣይ ጸብጺቡ ዘሎ ሰለስተ ምንጭታት ብምጥቃስ እቲ ጸብጻብ ከም ዝሕለፎ ቱርኪ ግብፂ ኣብቲ ስምዕነት ንኽትሕቆፍ ዓብዪ ጸቕጢ እኳ እንተገበረት ሰብ ስልጣን ስዑድ ዓረብ ግና እንተወሓደ ንግዚኡ ክትጽምበር የብላን ዝብል መርገጺ ከም ዘቕረቡ ተገሊጹ እዩ ከምቲ ጸብጻብ ዝሕብሮ እቲ ናይ ስዑድ ዓረብ ተቃውሞ ኣብ መንጎ ሪያድን ካይሮን ዘሎ ወጥሪ ገደብ ብምኻድ ዝመጸ ከም ዝኾነን ብፈረንጂ 2013 ዓመተ ምህረት ዝተኻየደ ዕልዋ ፕሬዚደንት አልሲሲ ስልጣን ካብ ዝሕዝ ንድሓር ስዑድ ዓረብ ዓቢ ናይ ገንዘብ ደገፍ ከም ዘቕረበት ዝጠቕሱ ምንጭታት እታ ጋዜጣ ንኢኮኖሚ ካይሮ ንምሕዋይ መጀመርታ ዝሃበቱ 25 ቢልዮን ዶላር ከም ዝነበረ ግን ኣዘኻኺሮም እዮም ይኹን እምበር ስዑድ ዓረብ ነዚ ደገፍ እዚ ዝምጥን ምላሽ ካብ ካይሮ ከም ዘይረኸበት እዮም ጠቒሶም ዘሎም ስዑድ ዓረብ ንዓመታት ምስ ዕጡቓት ሕት የመን ኣብ ዝገበረቶ ኩናት ምስ ጉዳይ ኢራን ኣብ ዝነበረ እዋንን ግብፂ ዝነበራ መርገፂ ውሕዱን ዘየተኣማምን ብምንባሩ ከምኡ ድማ ካይሮ ብበዝሒ ንሕቡራት ኤምራትስ ዓረብ ዘርእየቱ ተገዛእነት ንስዑድ ዓረብ ከም ዘቆጥዕ እዮም እቶም ምንጭታት ዝገልጹ ዘለዉ